الحمد لله فالق الحب والنوات، خالق الأرضين والسماوات، مخرج الأموات من الأحياء ومن الأحياء الأموات، أرسل رسوله بآيات بينات ومعجزات ظاهرات، جعله رحمة للعالمين ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد: يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي. إنه تعالى جواد كريم ملك بر رؤوف رحيم. إن الحمد لله فالق الحب والنوات، خالق الأرضين والسماوات، مخرج الأموات من الأحياء ومن الأحياء الأموات، أرسل رسوله بآيات بينات ومعجزات ظاهرات، جعله رحمة للعالمين ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. قال النبي صلى الله عليه وسلم: بني الإسلام على 5: شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة وصوم رمضان وحج البيت. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم يذكركم ودعوه يستجب لكم ولذكر الله تعالى أولى وأعز وأجل